السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا المصطفى. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم مشتركاتي الجدد في قناة كمركز للطبخ. اليوم جيتكم بوصفة ياسر بنينة واقتصادية وتهبل، اللي هي بتي فور بطريقة اقتصادية بكاس زيت فقط بدون زبدة. تابعوا معايا هنا طريقة التحضير. هنا عندي زوز بيضات متوسطة الحجم، عندي كاس تاع زيت وكاس غير ربع سكر عادي وربع كاس تاع حليب وواحدة فاني وملعقة صغيرة خميرة. ومن بعد لم بالفرينة. اول حاجه هنا حطيت زوز بيضات تاعي وحطيت قرصه تاع ملح وحطيت الكاس غير ربع تاع السكر العادي وزدت لها واحده فاني. نتوما اذا البنات ما عندكمش لا فاني تقدروا ديروا مبشور القارص كما تحبوا. اذا هنا حطيت المكونات هذه مع بعضهم ونطلعهم مليح بالباتور. لازم نطلع البيض والسكر مع بعضهم هما الوالا. اللي ما عندهاش الباتور البنات نورمال طلع بالفوي. المهم انك تحصلي على قوام كريمي باللون الابيض كما تشوفوا فيه هنا. هذا هو القوام اللي لازم توصلي له. الان هنا بعد ما خلطت هذا مع بعضهم نزيد الكاس تاع الزيت تاعي ونعاود كيف نضربهم بالباتور مع بعضهم حتى يتجانس الخليط تاعي. الوصفة هذه ياسر بنينة البنات صدقوني. نتمنى انكم تجربوها وتخلوا لي تعليقاتكم. الان هنا بعد نزيد ربع تاع الكاس تاع الحليب. الحليب هنا البنات يخلي البوتيفار تاعنا يجي بهشيش. اذا نعاود كيف نضربهم بالباتور مليح حتى يتجانس الخليط تاعنا مليح. الان هنا كملنا المواد السائلة، نجي للمواد الجافة واللي هي الفرينة. نجي على الفرينة هنا البنات راني استعملت حوالي 3 كيسان غير شوية. اول حاجه ندير الكاس الاول. البنات الفرينه لازم تغربلوها باش تجيكم خفيفه. ونزيد حوالي ملعقه صغيره خميره الحلويات. البنات ما تكثروش فيها الخميره ياسر باه ما يفيض لكمش الجاتو تاعكم. نخلط مليح حتى يتجانس الخليط تاعنا. كما شفتوا البنات انا بعد ما خلطت الكاس الاول نجي نزيد الكاس الثاني كيف نغربلو ومن بعد نبقى نخلط. البنات الفرينه راهي كاين فرينه تشرب كاين فرينه عادي ما تشربش، يعني كل واحد وكيفاه. انا هنا استعملت حوالي 3 كيسان غير شويه وانتوما على حسب الفرينه تاعكم. هنا راني زدت الكاس الثالث، زدت اول حاجه النص تاع الكاس ونخلط ونشوف يعني. اذا هنا البنات هي مازالت لي طريه. نزيد شويه تاع الفرينه. شوفوا معايا البنات راني خليت شويه برك في الكاس، يعني استعملت 3 كيسان غير شويه. ونكمل نخلط حتى نتحصل العجينه متماسكه كما تشوفوا معايا في الصوره. اذا هنا بعد ما كملت الخليط نجيب بوش ادوي ونعمر فيها العجينه. من بعد نجيب هنا البلاط تاعي والفور ديجا البنات راني نوضته قبل باه يسخن. شوفوا السنينات اللي استعملتهم. الان بعد ما عمرت البوش تاعي نجي نشكل الجاتو تاعي. نتوما الحجم كيما تحبوا ديروه طويل، تحبوا ديروه على شكل كوكياج كيما تحبوا، يعني انا عجبني شكل هذا طويل. البنات على الشافيه من بعد نريقلهم بالموس يعني عادي، يعني ما تخافوش منهم عادي. اذا نكمل نشكل الجاتو تاعي بنفس الطريقه. شوفوا معايا البنات هنا الشافيه ذيك كيفاه راني راح نريقلها بالموس باه تتعدل. البنات اذا ما عندكش البابي كويسون تقدري نورمال تدهني البلاط تاعك بالزيت وتخدمي الجاتو تاعك. الان بعد ما كملته راني دخلته للفور يطيب. هنا البنات وبعد ما طاب شوفوا اللون اللي داه جا ما شاء الله. راح نلصق كل زوز حبات مع بعضهم بالكونفيتير.
انت تحبي تلصقي بالكونفيتير ولا بالشوكولا، يعني كيما تحبي. انا كان عندي كونفيتير، والكونفيتير يجي احلى، تجي واحد الحموضيه باهيه. اذا نلصق الحبات تاعي كامل بالكونفيتير بنفس الطريقه، ومن بعد نزينهم بالفوق بالشوكولا. ثم التزيين ديروه كيما تحبوا، اختياري. اذا هنا راني لصقتهم كامل، نجي ندير التزيين تاعي. حكمت ذوبت الشوكولا، كانت عندي شوكولا تاع منى عادي، ذوبتها في حمام مائي ودرتها في البوش. وهنا راني نزين في التزيين هذا كما تشوفوا. تقدروا ايضا تغمسوا الجاتو تاعكم على الجوانب في الشوكولا اذا كانت عندكم ياسر. اذا نواصل نزين بالحبات تاعي بنفس الطريقه، ومن بعد غمستها مع فرد جنب فقط في الشوكولا. وهذه هي النتيجه، يعني حاجه سامبل واقتصاديه وبنينه في نفس الوقت، تشربي بها الحليب الصباح ولا العشيه، تفرحي بها ولادك. اذا وصلنا لنهايه الفيديو، نقول لكم طبقوا على خير البنات. نتمنى تجربوا الوصفه وتخلوا لي تعليقاتكم، واللي مازال مشتركتش في قناتي تشترك فيها وتخلوا لي اعجاب ان شاء الله، وان شاء الله نتلاقوا في وصفه اخرى.